كل يوم ملايين الناس بياكلوا الاندومي، وانت ممكن تكون واحد منهم. بس عمرك سألت نفسك، هل في حاجة خطيرة جوه الكيس ده؟ هل الاندومي فعلا ممكن يوصلك للسرطان؟ ولا كل اللي بنسمعه مجرد تهويل ملوش أساس؟ في الفيديو ده هنكشف لك الحقيقة الكاملة، بعقل وبعلم ومن غير تضخيم ولا تهوين. بس قبل ما نبدأ، صلي على النبي واشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد يفيد صحتك. سؤال بيتكرر كتير في البيوت، في المدارس، وفي مواقع التواصل الاجتماعي: الاندومي أو الشعرية سريعة التحضير منتج غذائي اشتهر حول العالم بسبب سهولة تحضيره وطعمه اللذيذ وسعره المنخفض، لكنه أيضا محاط بالكثير من الجدل والإشاعات بل والخوف أحيانا. في هذا الفيديو نأخذ نفسا عميقا ونبحث سويا عن الحقيقة. كل شيء بدأ عندما بدأ البعض يربط بين استهلاك الاندومي وظهور أمراض خطيرة مثل السرطان. انتشرت منشورات تحذر منه وتزعم إن به مواد كيميائية سامة، بل وادعى البعض إن بعض الدول قامت بحظره. ولكن قبل أن نحكم، دعونا نبدأ من البداية. ما هي مكونات الاندومي؟ الاندومي يتكون من الشعرية الجافة وتوابل ونكهات وزيت وأحيانا خضروات مجففة، لكن أكثر ما يثير الجدل هو المادة المضافة المعروفة باسم جلوتامات أحادية الصوديوم أو NSG. هذه المادة يستخدم لتحسين الطعم، وهي موجودة في كثير من المنتجات الأخرى مثل الشوربة الجاهزة والبطاطس المقلية والتوابل الصناعية. هل هذه المادة خطيرة؟ هل تسبب السرطان؟ في الحقيقة هذه المادة خضعت لسنوات طويلة من الدراسات والرقابة، وحتى اليوم لم تصنف أي هيئة صحية موثوقة مثل منظمة الصحة العالمية أو إدارة الغذاء والدواء الأمريكية هذه المادة كمسرطنة، بل إنها تعتبر آمنة إذا تم استخدامها بكميات معتدلة. لكن البعض قد يعاني من حساسية تجاهها، مما قد يسبب صداعاً أو شعوراً بالتعب بعد تناولها، وهو ما يعرف باسم أعراض مطاعن الصيني. أما عن الإشاعة التي تقول إن الاندومي يحتوي على مادة شمعية أو بلاستيكية لتلميع الشعرية، فهذه معلومة لا أساس لها من الصحة، ولا توجد أي تقارير علمية تؤكد ذلك. لكن هل يعني ذلك أن الاندومي غذاء صحي؟ بالطبع لا. الاندومي يحتوي على نسب عالية من الصوديوم والدهون والكربوهيدرات، ويكاد يخلو من الألياف والفيتامينات والبروتين. تناوله من وقت لآخر لا يعد خطيراً، لكنه ليس وجبة متكاملة ولا يصلح كغذاء أساسي، خاصة للأطفال والطلاب الذين يعتمدون عليه بشكل شبه يومي. وهنا يكمن الخطر الحقيقي، ليس في وجود مادة مسرطنة، بل في الاعتماد على منتج ضعيف القيمة الغذائية قد يسبب مشاكل صحية على المدى الطويل مثل السمنة وارتفاع ضغط الدم وضعف التركيز. ولو نظرنا إلى الدول التي يستهلك فيها الاندومي بكثرة، لن نجد ارتفاعاً غير طبيعي في نسب الإصابة بالسرطان هناك، وهذا دليل آخر على أن الخوف ربما يكون ناتجاً عن إشاعات أكثر من كونه حقيقة علمية. في النهاية، الاندومي ليس سماً، لكنه أيضاً ليس طعاماً مثالياً. تناوله أحياناً لا يضر، لكن الإفراط في تناوله قد يحرم الجسم من احتياجاته الأساسية. إن أردت أن تأكله فلا بأس، لكن أضف إليه بعض الخضار أو بيضة أو قطعة من الدجاج، وقلل من كمية التوابل المرفقة، واجعل منه استثناء لا عادة. فالغذاء كما يقول الأطباء هو مفتاح الصحة.